السلام عليكم لكل متابعيني وحبايبي. بشرى سارة، سويت لكم قناة على اليوتيوب وإن شاء الله راح أنزل لكم الرابط وتدخلون عليه، وراح أنشر كل الموديلات اللي نعلمها للطالبات بنات. بالنسبة وايد تجينا أسئلة الماكينة الصناعية شلون اللضم مالتها بنات. هاي البكرة أجي هيج، الخيط ينزل، تابعوني بنات. شوفوا الخيط وين وصل، مو شرط 3. بعدين يدخل هنا ينزل، هاي ضروري يدخل. بعدين ينزل بنات، هذا كلش مهم، لازم نضبوه على مود لا يصير راخي الخياط بنات. بالماكينة هاي الميزانية الأولى وهاي الميزانية الثانية. وايد يسألون عن الماكينة، موجودة بالسوق بس قلة الاستيراد هسه شحت وسعرها ارتفع. شوفوا بنات من يدخل الخيط بعدين ينزل، خلي اركز الضوء حتى تشوفون اكثر. تشوفون بنات، ركزوا لي اكثر. بعدين هسه الخيط من راح يدخل بالصناعي، يدخل منه بالصناعي، يدخل منه البراذر ام الجنطة منه بنات. ترى كله لضم عندكم هنا. هذا يرجع الماكينة، هذا يرجع الماكينة. هاي ناطقة تقطع خيط بس كلش دقيقة. هاي اللي بدين عقل الكتروني وكلش حساسة، ما تنمسح بالماي، يعني اللي عندها من عندها تدير بالها. هنا عندنا حطين بيت الماكوك وتلفين الماكوك، تحطين بيت الماكوك هنا. تعليم هاي المبتدئات، ما حصل انتقادات هواية. تعليم هاي المبتدئات اللي تعرف لا تدخل، خلي يفيدون الناس، خلي يستفادون. هنا هاي بيها درجات الصعود والنزول، وهاي الصعد بنات. الماكينة لازم تكون على ايد وحدة، لا تخلون اطفالكم يلعبون ويخربطوا لكم الميزانية. بيها حوض، بيها دهن داخلي، وهاي من هنا تفتحون القنينة مال الدهن تخلوها. هنا عندكم هاي ترجع الخياط. كل ماكينة بيها ترجيع، كل ماكينة بيها ترجيع بنات. هسه افتهمتوا اللضم؟ شفتوا اللضم بنات؟ بنات اي استفسار اني حاضرة، صوروا لي الماكينة زين. بس اني دا اشرح، يعني دا اشرح هاي الشغلات، فركزوا ركزوا على اللضم بنات. بنات احنا الكورس الاول تعليم كافة موديلات الدشداشة بكافة انواعها. بالنسبة للمكاين هواي يسألوني، اكو الاصلي واكو البالة واكو الصيني. لا تتقربون يم الصيني، واكو درجات ترى بالصيني، اكو درجة اولى درجة ثانية. فاي وحدة عندها استفسار عن ماكينة تريد
تشتري ماكينة ماكو أي إشكال، تترك التعليق وأنا أجاوبها، أو تترك رسالة على الواتساب وتصور لي الماكينة اللي تشتريها. وهم أكو أشخاص أمناء اللي يناصروكم على هذا الشيء وثقة يعني. حبيت أفيدكم بهذا الفيديو، ويا أهلا وسهلا بكم. إحنا بغداد، شارع فلسطين المهندسين، خلف البنزين خانة. بنات، إحنا الدورة هسه متوقفة اللي بسبب الحظر. بعد الحظر من الفتح نستقبل الطالبات إن شاء الله. كون الله يفرج هاي الغمة عن هاي الأمة يا رب. يا أهلا وسهلا بكم.